تريد تتعلم چوبي؟ سوي هالحركة هاي، بس باوع. هاي الحركة سويها، عيدها عيدها. تدري إذا سويت هاي الحركة ايش راح يطلع عندك؟ شوف ايش راح يطلع عندك. احلى حركة هاي بالچوبي. وراها ارجع شو تسوي؟ باوع، ظل ضاغط على هذا الحرف. ايش راح يطلع عندك اذا سويت هيك؟ تابع، ورا ما تخلص هاي الاول وحدة علمتك اياها تجي تسوي هاي، شوف ايش راح يصير عندك. سهل سهلة. وراها اللي هي هاي آخر شي سويتها، شوف هاي شلون تصير. سهلة فد مرة. خو إذا سويت هاي الحركة راح تصير عازف محترف أنت، بس تابع. سهلات ترى ما بيهن أي صعوبة. تابع هاي الحركة، شوف هذا الحرف ابقى ضاغط عليه، لا توخر ايدك من عنده. نفس الحركة الأول مرة سويتها، نفس الحركة، بس تجي منها يعني، بس مجرد تنزل تصعد النوم، تنزل تنزل تصعد، بس هنا شوية تقطع. يعني شلون؟ شوف راح اعزفها كلها وشوف شلون راح تطلع. من البداية راح اعزف لك اياها وتابع. اي صعوبة ماكو بالموضوع. السيت موجود بالتليجرام، اسمه صلاح البياتي، ما ظل بيها شيوخ. نزل السيت، واول ما تنزل السيت تلقى هذا الصوت موجود عندك. واللي ما يعرف يسوي هاي الاعدادات تدخل منها يعني الضبط، تروح على لوحة المفاتيح هذه، عدد المفاتيح تدخل عليها تخليها 8، ومفتاح البداية تخليه من هذا الحرف الصول، وهاي عرض توضيح للمفاتيح تدوس عليها تخليها على هاي حتى يطلع عندك ذن العلامات، هاي الدور ذن العلامات يطلع عندك. شكرا والى اللقاء، ان شاء الله استفاديتوا.